Okay نروح الكورة اتوقع. تضربها عشان يفتح. والله يا اخي ال map ذا جامد. Damn Damn الحركة. Okay. بسم الله. اوه يوه. اوه السلام عليكم يا جماعة، مقطع جديد. اليوم جايب لكم map اجنبي. معي اليوم اوسن. يا ذا الله اليوم طيبين. ما بيفتح النفس يا اخي. والله ال map شكله جميل مرة مرة مرة. فقبل ما يبدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. المقطع اللي راح طلبنا 10000 like ما وصلتوا، المرة بنطلب 10000 like وان شاء الله بتوصلون. كود VSL يعني للي يبغى يستخدم كودي في Rocket League و Fortnite. يعطيكم العافية، خلونا نبدا في ال map. بسم الله. Let's go. بسم الله. ندخل من هنا. Okay. Okay. يا اخي يا اخي فكرة ال clouds وذي جميلة يا اخي. والله جامدة. الغيوم والله يفتح النفس اقسم بالله. Checkpoint. براني انا الحق يا الغالي. اوي والله ما ادري ايش نسوي. هذا وشو كذا نرقع؟ بس يا اخي تزحلق ذي، ما تلاحظ الغيوم؟ لانك توك مرسبن مشي. Okay مو بتوك مرسبن، هي تزحلق. يا اخي احنا ماخذين فكرة عن الغيوم انها كذا تكون صلبه، هي ابدا مو صلبه، هي تكون كذا رقيقه. رقيقه بالضبط. انت مشيت على طول سيده؟ ايه easy، رقيت فوق. Okay اشوى. انا ما ادري شلون زحلقت قبل شوي، زحلقه خايسة. Okay بسم الله. حلوين. بسم الله. عاد من زمان ما لعبت اخر مرة معك. والله اني وصلت والله. اضمن اضمن اضمن. اي يا ساتر يا اخي عندي في زيد drop اذا نطيت، ما ادري ليش. رهيب فكرة الليفلات اللي على اليمين، اذا وصلت level يزيد. اوه محتاج تحدي على كم؟ لا والله انا رجعني. انا واثق بالتحدي، هات التحدي حقك بس على لعبك ذا، على لعبك ذا. الحقيقة الحقيقة والواقع. يا الله اصبر خلني اوصل بعدين اتفاهم معك ان شاء الله يعني. Okay لا والله العظيم كذب. اشوفك تو. يا اخي اوصل اوصل بالضبط عليها، بعد رجعني كذا زحلقني. اضمن خذ عزم ونط على اخر لحظة. طيب شوف هذه سهلة اللي بعد. على اخر لحظة نط. ها اسطورة. اخيرا اخيرا. طيب هنا ثلاث حياة او موت، يمين ولا يسار؟ ها طيب انا بروح يمين وانا بمشي يسار. يلا بسم الله. Okay يمين درب غانمين. اوه زي شو اسمه ذا، Squid Game. Squid Game. لا لا يمين يمين بعدين يسار يسار. لا يمين. لا بعدين يسار. Let's go. Nice. بعدين يسار. حلو حلو. طيب وش ذي؟ شوف القلوب. Damn يا ساتر اول مرة اشوفه والله. شلون نرقع؟ كذا بس. اوه قاعد يتدمج. ناخذ heal. Okay حلوة الفكرة. والله فكرتها والله فكرة جميلة. الحين نكمل. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. Okay حلو حلو. صلت صلت صلت. Damn ال map والله ممتع مرة. صدق صدق map ممتع والله، يفتح النفس شكلا وكل شيء. وما ذا حتى الاشياء اللي فيها اشياء جديدة. Yep. انا ليش استعجلت؟ ترى في نقطة صغيرة اول. Okay الحمد لله سويتها. حلو حلو. يلا جايك جايك. حلوين. طيب هذا واضح انه بتخلينا ننقز بقوة. اوه بتنقز فوق هذه. ايه بتنقز بعدين تزحلق. بسم الله خلينا نجرب. Let's go. بسم الله. في حمرة في حمرة. لازم اساطير اساطير والله اساطير. Okay انا بروح يسار. هي ما تفرق صح هنا؟ ايوه ما تفرق. ايه وش هذا؟ كيف حالك؟ هلا والله كيف حالك وانت حالك؟ تعال. كان في شيء يمين شيء يسار. انا بروح يمين. بسم الله. افخاخ افخاخ. انا ليش كذا جيت من وراك ولا شفت شيء؟ بس تعبت متاخر. امشي بسرعة. بس في النص على طول يا اخي. امشي في النص بس تمشي امورك. لا يا اخي لا تغش. انت مو بغش، هو حاطه لنا كذا. ما ادري. Okay حلو حلوين. Okay اكره اللي كذا يا اخي، يجيني لقلقه عندها. بسم الله يا رب. يو okay حلو. Checkpoint لازم. اوه اخر واحدة هذه. ايه ايه حلو. Nice. وملاحظ انه مكثر كل شوي يخليني نرقى فوق نرقى فوق نرقى فوق. Yep yep yep. اتوقع في شيء بيوصل. شوف كيف فوق. ولا يا ساتر. يلا يلا يلا. والله في قزاز اشياء تخوف يا اخي. اوه بسم الله. ووب ووب يا الغالي. ووب يا عمري صارت. لا لا تكفى بسرعة. ايوه Okay okay. اسطورة اسطورة والله. Easy يا ابوي. بس اصبر. Okay هذه okay هذه ترقى. Okay easy easy easy. بس اذا فوتت واحدة بالغلط GG. الله يرحمك. والله شوف يمديك من اليمين ويمديك من اليسار، nice. ايه اوه بدت اخر شيء ترى فيه هنا لازم نرجع معها. okay بعدين okay nice والله حلوة مرة يا اخي. وش مايس هذه؟ جديدة. لا روق يا اخي. لا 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 لا. okay okay خلصتها. let's go. روح. حلو. لا بيتزحلق الحين. لعبتنا زحلقه بعدين. والله damn والله ممتعة والله يا اخي شيء خرافي والله جميلة. اتوقع في شيء ورانا نضغطه ولا شو؟ اتوقع كذا. yep زي ما اتوقع. اخير nice. yep okay نط على لا نط. درعمت بسرعة انا. okay نط على اخر هذا. ايوه بس وزن لها بس. حلوين go yo. okay اللي تحت ما تطلع يقطع منك با. سلوم سلوم خله للاساطير خله للاساطير خله للاساطير خله للاساطير. يلا يلا روح روح. لا توتر لا توترني روح. لا توترني وترتني يا سلوم وترتني على طول knock. لا توترني لا توترني. انا بشجعك يلا. بعدين والله بغيت توترني والله توترني. اوه wow والله اقسم بالله فخمة. وش ذا ال map يا ناس؟ لا اتوقع لازم نوقف على اخر واحدة سلوم. فيه صغار لازم اوقف عليها. ايه الظاهر على اخر ring وقف. هنا هنا هنا. ايه انا وقفت بعدين نروح. ايوه لانه مستحيلة صراحة. okay وزنت وجبتها. ايه على الاخيرة ال ring الاخير وقف بعدين. ايوه وحاطها عشان نسوي parkour. yep وحاطها. ايش اللي قاعد يطلع؟ ما ادري في تفجيرات هنا ما ادري وش. بسم الله. okay اتوقع اني دمج. اصبر 1 2 3 4. okay وش قاعد يصير؟ ما ادري والله ما ادري حتى انا ما ادري. okay بسم الله. اوه يوه wow لا والله wow. انت عشان تعيدها تلعبها مرة ثانية. يوه وين وصلت انا؟ يا صديق صديق انا في طيب checkpoint. ما ادري ايش صار. okay خلينا نوزن هنا. okay طيب هذه كذا مشيت حبه حبه. حلو جاني glitch كني طحت بعدين رجعت. حتى انا لا على اخر شيء. انت سقعت فيني ولا ما تسقع اصلا؟ لا ما اسقع. okay يا الهي. okay يمديك. حلو nice. ارنب قاعد ينطط يا ساتر. هلا هلا. اوه شوف اللي على اليمين. وش؟ شوفه هذا 10 ثواني بس لنا. New jump. okay. لا جدار انا بالي. ايش قصده ب 10 ثواني؟ وش قصده ب 10 ثواني؟ ما ادري يمكن شكل. يا ساتر يا اخي المفروض checkpoint هنا يا اخي. انا قايل لك حط لي بس new jump على اليمين واسويها من اول مرة. اي مرة انا بسويها من اول مرة بعد. يلا بس انا بسويها من اول مرة. بس اذا تركت من اول مرة. لا okay شوف انا عرفت. يلا حلو. انا قاعد احاول ترى والله يا عيال حق ما بسهل. شوف بغيت اطيح يا ساتر. جرب من يسار. انا بالنسبة لي هذه اسهل. حلو. طيب وش سالفة ال10 ثواني؟ ما ادري. okay رحله ناظر كلمة. هلا والله شو الاخبار؟ please help me جونسي. وش جونسي هذا؟ اسمه هو الظاهر. اوه فتح لك. damn لو 7 ثواني. اخلص. وش راح 10 ثواني؟ ايه okay اخر واحدة. جاني زحلقه تدري؟ ايه ادري. حتى بالمساعده ما انت فالح حسبي الله. والله تعال جونسي اكبر. انت متاكد ان اسمه جونسي؟ الظاهر جونسي. اسمه غريب. كيست اسمه الظاهر. بس يلا يلا. هذا وشو؟ اوه تبطيء. طيب شلون ننط هذه؟ لعبتنا. اوه okay والله العظيم صعب شوي يعني. we need a grappler. okay اوه تصيد grappler اتوقع. Welcome اول مرة. ما ادري ايش صدت grappler. ما ادري ايش صدت والله. وش قاعد تصيد اسمه انا؟ يطلع شيء؟ اوف حاط وجهه. سلوم ناظر بالله ناظر. وشو قلب؟ قلب. وشوف ذا اللي يتحرك يمين، شوف شلون وينه؟ damn. ايه اللي فوق. والله يا هو map، والله يا هو map، والله يفتح النفس يا اخي، والله damn. لازم نصيد لين نلقى grappler يقطع ام الحالة. ترى باقينا شوية يعني، باقينا 11. ايه كيف تجيب grappler؟ خرابيط. اصبر اصبر، انا اتوقع ما في، اتوقع انت حظك. بغيت اصيد وجهه انا بس هون. جبت grappler. القام ان شاء الله القاك. خلاص روح انت. نعم برايح انت محتريك. خليني بحاول اصيد معك ثانية. صد. يلا القم. وش القم؟ انت اللي القم. ما ادري. طيب وين رحت؟ هنا سلوم. بطق راسه بس. يلا تعال. okay اللي بعدها بس دقيقة روق. ما عندك توصل هذه فتروح هذه. okay حلو. بعدين الخضرة. حلوين. بعدين الزرقاء. اضرب خفيف. بنت زيك. بعدين هنا. okay شوف هذه كيف، هذه تنطسك لفوق. ايه المويه. okay والله اخر واحدة بنزل لها، اخر واحدة بس. let's go. nice والله. باقي 10 مراحل بس. هذه اللي يمين درب غانمين، يمين درب غانمين. اوه في شيء هنا، تعال تعال في شيء هنا. okay نروح الكورة اتوقع. تضربها. okay وصل عشان يفتح. والله يا اخي ال map ذا جامد. damn الحركة. هنا في كورة بس شوف في مثلثات، حاول انك يعني عليك يا رجال. ما ابي احاول هذه، ارمي معي قزمه. okay dropper لعبتنا. ما محاولة. ما اشوف الدنيا سيارة ظلمه، ما اشوف من اول مرة هنا اساطير المابات. القم. ايوه. okay هذه زحلقه ولا وش؟ بس المرحلة وش ذا easy؟ المفروض انه يجينا زحلقه اتوقع، بس ما اعطانا. لا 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 ما في زحلقه. جبت العيد انا. انا اخر شيء انا جبت العيد، بس قصدهم انه فيه 3 ستيجات، كل ما لها تصعب يعني. هذه سهلة وهذه وسط. شكل الغيوم بعد. جميل جميل. okay let's go وصلت. nice. اوه في تكمله، تكمله وش؟ okay وصلت. يا ساتر. زيادة. ايوه. والله ابغى احب هذه. اوه okay. هل بنسجل respawn؟ لا okay. يلا سوق سواقنا فني. روح يا وحش، روح. عطى boost. okay ما يحتاج، ما يحتاج boost يا رجال. والله بغيت. okay easy. بغينا نجيب العيد شوي. okay بسم الله. حلو okay نط على طول. اوه okay جبتها. ما ادري شلون جبتها. اوه يمين. سيده على فوق. okay. هذا وش هي؟ اوه نطه هنا. يا ساتر. okay easy هذه على فوق بس. حلو. هذه شوف كيف شكلها، كنا نطه. اوه صديق. وش كنا نطه، هي نطه بس شوف كيف على ورا ودا. عرفت. حطه ايه راح قدام. انت وجه hold forward يقول yes. والله جميلة والله. طيب اوه بالونات، تعلق بالونات لفوقك او تزحلق، او ما تاخذها تزحلق الظاهر. okay ايوه اي ترى كم واحدة؟ 2. ما اخذت الثاني قهر. okay 1 والله 2. والله ضغطت يا اخي. حتى انا بعد والله. 1 2 3. تحس انه في ثالثة بس انه ما ضبطت. 1 2 3. يبغى لها سويت 3 كثير. 3 مرات بس. والله رهيبة. حرام. let's go. nice والله يا ال map اسطوري. يسار قربنا من النهاية. شوف يا ساتر اصبر. لا وقف ناظر هناك. اشارة، قاعد تشوف اشارة؟ وين الاشارة؟ okay الاخضر. اي 1 2 3. ايوه كذا. 1 2 3 هوب. 1 2 3 هوب. 1 2 3 هوب. okay كويس انك لاحظتها، انا ما لاحظتها. انا ملاحظ انك ما لاحظتها، لا او لاحظت انك لاحظت اني انا ملاحظ اللي ملاحظ اني ملاحظ، فلما تلاحظ اني ملاحظ انت تلاحظ ما تلاحظ. لا تحمست اخر شيء. ايه مت موته من امك. انا قاعد ازحلق. اذا خلصت اللي لاحظت اني قاعد الاحظ انك ما لاحظت انك ما اي، بس انك في الاخير تموت. okay، هوب، بعدين اخر واحدة، هوب، بعدين let's go. nice. okay، اوه، هذه النهاية. last level. The last level is built by have fun. okay، بسم الله. هذه زر نضغطه green. Pin ball. Okay، green في البداية، صح؟ اه، فهمت، والله العظيم فكرة رهيبة. فهمت. ما انا تشتغل الا هذا الحين تقلبها احمر. ايه، تعال، يلا. Okay. أيوة. جبناها. حلو. الحين احمر، صح؟ لا، يمدينا اخضر. شو شو شو، راح اخضر، راح اخضر، راح اخضر صديقي، صديقي. اي، تعال تعال، احمر هنا، صح؟ اي، بس لازم ناخذ هذه البطاقه، تعال خذها. ما اقدر. ليش ما تقدر؟ كذا corner، ما اقدر، ما اقدر. طيب، اضغط، خلها احمر. يلا، الحين نرجع ونجيب البطاقة ونعدي. بعدين اخضر. حلو. بعدين ناخذ هنا. لا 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 لا، ارجع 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 ارجع. بسم الله. ارجع. ضغطنا مع بعض، يلا راح. Okay، بعدين زحلقه. What، نطيت. اي اي، وين رايح انا؟ Okay، في جدار، في جدار، عادي عادي، نط ها. Okay. والله يا الشكل. حلو والله. هنا ناخذها. ناخذ البطاقة هنا. بعدين ناخذ هذا عشان نرجع. اي، خل احمر، يلا. بسم والله الله. فخمة. هذا. Okay، بعدين ناخذ الاخضر. ايوه، بعدين نحطه هنا. بعدين اوب. حلو، سلم. Okay. انت ما وداك، صح؟ لا. ولا يا ساتر، والله map جميل. اقسم بالله، اقسم بالله جميل. شوف النهاية ذا يحتفل، والله يا اخي رهيبين، creative، حطوا اشياء فخمة. ولا وشوف كيف الغيوم، الالوان، شيء مو طبيعي والله، شيء. يعطيكم العافية مشاهدي، ان شاء الله استمتعتوا. قناة ريان في ال description، كود ال map في ال description اللي يبغى يلعبه. لا تنسوا كود فيسل، واشتراك في القناة وفعل زر التنبيهات. يعطيكم العافية ونراكم على خير، في امان الله، سلام.